يا جماعة الحلوين، فيلم كوكب الرمال الخرافي طلع خلاص. الفيلم عامل ضجة عالمية، والناس بتقول إنه حتى أحسن بكتير من سيد الخواتم. تخيلوا، وصل لحد إنه أفضل من الفيلم الكلاسيكي سجن سوسان. بس كده الكلام يوضح لكم قد إيه كوكب الرمال بجد رهيب. يلا ما نضيعش وقت، خلونا نشوف الفيلم كله مع بعض. في عالم المستقبل البشر سيطروا على الكون، والعيش على كوكب ثاني بقى شيء عادي. واحد من الكواكب اللي ناس عايشين عليها هو كوكب الرمال. الكوكب ده تحكمه عائلته، وهن الكوكب كله رمال، لكن تحت الرمال دي في كنز اسمه العطر السحري. العطر السحري بيحفز مخ الإنسان، بيطول العمر، وبيخليه عبقري. وبفضل العطر ده عيلة هو هن بقت أغنى ناس، حتى أغنى من الملك نفسه. علشان كده هو هن زادوا نفوذهم، والملك ما كانش قدام حل سوى يسحب منهم الحكم وحط عيلة أتريدز اللي هو بطلنا بول من ضمنهم. أول ما عرف بول بنقل الحكم بدأ يدور عن كل حاجة تخص كوكب الرمال، وكمان بقى يحلم ببنت غريبة كتير الأيام دي. بول بن جيسيكا ساحرة بتتحكم في الناس بكلامها. عشان كده جيسيكا عايزة بول يتعلم نفس المهارة، بس الموضوع مش سهل، لازم يتدرب على نبرة صوته بالظبط. بس بول عبقري، لما أمر أمه تجيب له كوباية مي قدر يتحكم فيها وكأنه هو المسيطر في الليل. جيسيكا خدت بول عند الأم العظمى اللي هي معلمة جيسيكا. الأم العظمى شافت بول وطردت جيسيكا برا، وبعدين استعملت تعويذة لجذب بول ليها. بعدها حطت يد بول في صندوق خشب وحطت إبرة سامة في رقبته. لو سحب يده الإبرة هتطعنه والصندوق هيبعت ألم رهيب. بول صبر على الألم لأن ده اختبار ليكون محارب أتريدس حقيقي، والحمد لله بول نجح في الاختبار. بعدها الأم العظمى قالت لجيسيكا إنها كانت مخاطرة كبيرة تخلف بول دلوقتي، ممكن يكون اتقتل قبل ما يكتشف قوته. بس جيسيكا مش خايفة، لأنها شايفة إن لو بول مش قادر يتخطى المصاعب مش يستاهل يبقى القوي الأعظم. طلع إن جيسيكا والأم العظمى مش بس في الظل بيتحكموا بالعالم، كمان بيخلطوا دماء مميزة عشان يخلقوا القوي الأعظم اللي هيرشد العالم للمستقبل. بس لحظة صدمة، بول سمع كلامهم وفجأة فهم إنه هو القوي الأعظم ده. بعد شوية بول وعيلته وصلوا كوكب الرمال. هناك لازم يواجهوا تحديات كتيرة زي عواصف رمل بتفتك بكل حاجة وحرارة قاتلة. وبرغم كده في قبيلة فريمن عايشة في الصحراء من زمان. عيلة هاركونن كانت بتخرب بيئتهم عشان تستخرج العطر، وفريمن قاوموا الآلات دي. كمان في دودة رملية عملاقة اسمها شاي هولود بتقدر تبلع جبل كامل. الوحش ده ملوش عيون، بس عنده فم ضخم وحساس جدا لأي صوت، حتى أقل صوت بيجذبه. عشان كده محدش بيجرب يمشي في الصحراء. لكن الفريمن اخترعوا رقصة اسمها خطوات الرمل بتحاكي حركة الرمال عشان يتجنبوا جذب الوحش. بول كان بيتفرج على فيديوهات عن الفريمن وفجأة هاجموا حشرة. لحسن حظه نجا عارف بعدها إن دي حشرة روبوت اسمها تي مداو، بتطير بسرعة رهيبة وبتخترق أي حاجة. بعدها عسكر هاركونن لقي الجندي اللي حاول يقتل بول. الجندي كان مخبي في حفرة عشان يغتال بول، لكن فشل. في نفس الوقت الأم العظمى وصلت لكوكب عيلة هاركونن وقالت لهم إن عيلة أتريدس وصلت كوكب الرمال بنجاح. دخل النبيل غاضب جدا لأنه خسر فرصته، عشان كده قرر يمسح عيلة أتريدس عن الأرض. بس الأم العظمى طلبت تخلي جيسيكا وابنها يعيشوا عشان تحتاجهم في مهمة بعدين. النبيل ما قدرش يعارض، لكن أول ما الأم العظمى مشيت هو أصدر أمر بمحو عيلة أتريدس بالكامل، ما يسيبش حد. بالمقابل الجنرال ديوكليتو رجع بعد 4 أسابيع مع الفريمن. هو اختفى وسط مجتمع اسمه سيتش. كل كهف في الصحراء ممكن يسع 10,000 شخص، والكهوف دي كتيرة جدا. ديوك جاب معاه قائد السيتش اسمه ستيلجار. بعد تحية مش كويسة دخلوا في الموضوع. ديوك اقترح يتعاونوا ويتطوروا سوا، بس ستيلجار رفض على طول. قال إنهم بس غرباء جايين يسرقوا العطر وملهمش نية طيبة، كل واحد فيهم يشتغل على حاله. وقال مثل شعبي، المية ما تعكرش المية. بس فجأة بول رحب بستيلجار بلغة الفريمن وده فاجأه وقال له أنا عارف أنت مين. وبعدها مشي ستيلجار. تاني يوم الإمبراطور بعت الدكتورة يوي تساعد عيلة أتريدس في استخراج العطر. لما وصلت بدأت تفحص بدلات الحماية بتاعت الناس، لأن الجو هنا لو ما لبسوش صح الحر هيقتلهم. البدلة دي خارقة، بتبرد الجسم وبتعيد تدوير العرق. لكن لما فحصت بدلة بول اتفاجأت لأنه لأول مرة يلبس البدلة بدقة رهيبة، وده دليل إنه ذكي جدا. بعد الفحص يوي أخذتهم يشوفوا طريقة استخراج العطر. بس فجأة صوت الماكينات جذب دودة الرمال العملاقة، هي بتجري عليهم بسرعة خيالية، والدكتورة توقعت إنها هتوصل في 5 دقايق. عشان كده أمرت الطيارة تسرع وتنقل الماكينات لمكان آمن. بس فجأة يا شباب لما صار العطل الحزام ما قدر يركب على سفينة التعدين، ما كان في حل. الدوق خاطر بروحه وهبط الطيارة لينقذ العمال جوا السفينة. بس لما نزل وساعد الكل يطلعوا، جسمه رد فعل مع العطر الغريب خلى البطل يحس بدوخة وقرب يفقد وعيه.
الكل طلعوا وهو لسه مش صاحي، فالجنرال اضطر ينزل يساعد بون. الحمد لله الاثنين قدروا يهربوا. في اللحظات الأخيرة من فوق شافوا الوحش سي تي وهو يبتلع الماكينة العملاقة. يا إلهي الصحراء خطيرة لدرجة ما تتخيلونها. لما رجعوا الدكتور قال لبون إنه حساس للعطر، بس شوي راحة وراح يرجع زين. بعدين البطل حكى لأمه كل شيء. قال إنه لما كان في حالة غريبة سمع صوت حد يقول له اصحى، وكمان هاجمته بنت بسكين، والسكين هذه راح يعطيه إياها حد بعدين. غير كذا بون شاف جيسيكا صارت أمشيتون وأنجبت بنت هالشي، خلى أمه في صدمة لأنها اكتشفت حملها من كم يوم وما قالت لأحد. هذه إشارة إنه بون صح عنده قدرة رؤية المستقبل. من جهة ثانية النام تاوك جمع جيشه واستعد لحرب ضد هالفرقة، ناوي يمحي عيلة أتشاي من الوجود بالليل. الدكتور أعطى بون حبة نوم. بالمناسبة برا الحراس فجأة وقعوا والجدار صار ينزل الدوق. سمع صوت وطلع يتفقد، لقى المدبرة مرمية على الأرض ولسه مش فاهم شو صار. طعنه بسهم سام ووقع مغمي عليه، والغريب إنه اللي طعن الدوق كان الدكتور نفسه. كشف إنه مضطر لهالشي وأخذ خاتم الدوق كدليل إنه خلص المهمة. بعدها ركب له ضرس صناعي فيه سم قاتل وقال له يستعملوه، بس قبل آخر نفس برا جنود هوهن هجموا كأنهم نحل مجنون يقطعون وما يرحمون. الجيش تاع آتشاي كان ضعيف ضد الهجوم المفاجئ، لكن في مقاتل واحد ما ينكسر اسمه دوكان مثل النمر، قتل كل عدو بدون ما حد يلمه. بعد ما قضى على جنود هاكن ركض على غرفة بون، بس لقاه وأمه مسجونين ناويين يرموهم بالصحراء عشان يبتلعهم وحش الرمل. بس ما كانوا يعرفوا إنه بون يقدر يستخدم تعاويذ، قدر يمسك واحد وحرر جيسيكا. ولما شالت التكميم خلتهم يقتلوا بعض بنفسهم، ثلاثتهم انتهوا على إيديهم. بالمقابل في مركز القيادة حسوا بالمشكلة وعطلوا الطيارة، فنزلت بالصحراء. لما أمه وبون شافوا القاعدة لقاوها محترقة بالكامل من جيش هوهن. أما الدوق تم أسره عند النام تاوك كان فرحان إنه قضى على عيلة آتشاي، بس لما قرر يخلصوا الدوق كسر الضرس السام فسم ضرب النام تاوك ووقع الكل مغمي عليهم. بس الغريب النام تاوك نجا، والبطل لما لقى خاتم الدوق على جسمه فهم إن الدكتور خباه له وصار هو رئيس العيلة. في هاللحظة شافوا طيارة تنزل قدامهم وطلع إنه الدوق والدكتور كاي هناك. حسوا بأسوأ هوهن وانكسرت لأنها فريمن كمان فأخذتهم عندها. هون بون شرح خطته، قال إن الإمبراطور وهوهن ناويين يمحوا آتشاي وهو راح يخليهم يدفعوا الثمن، بس كاي حذره لأن هالموضوع خطير. بعد سنوات شغل مع الإمبراطور كاي تعرف إنه مكر الإمبراطور ما له حدود وهو خايف من عيلة آيديت، فتعاون مع هوهن للقضاء على العيلة. لو بون بدأ الحرب راح تصير كارثة ما حد يتوقعها. برا جنود هوهن جاءوا، بس هجوم الفريمن عليهم قلب الطاولة. فجأة الدوق حس بالخطر، خرج بالسيف وقفل الأم وبون بالغرفة. مع إنه قوي لكن الخصم كتير. بالنهاية الدوق ضحى بنفسه. ببسالة كاي ساعدت الأم وبون يهربوا وقررت تبقى لأن الصحراء بيتها. الأم وبون قدروا يطلعوا على الطيارة وينطلقوا، بس كاي ما كان محظوظة. هاجمها جنود فجأة وطاحوا فيها. قالوا لها إنها لازم تموت عشان خانت الإمبراطور، بس كاي ردت عليهم وقالت إنها تخدم إمبراطور واحد بس، ساي هونوت. ضربت الأرض بقوة وفجأة وحش رمل طلع من تحت وابتلعهم كلهم. الأم وبون ظلوا يتطاردوا بالطيارة بس قدامهم عاصفة رمل عنيفة. العاصفة هاي قادرة تدمر كل شيء. فعاد جنود هوهن تراجعوا وبون وأمه دخلوا العاصفة. بون شاف صورة واحد فريمن في دماغه، قال له يريح ويخلي نفسه ينسجم مع العاصفة. سكر المحرك وخلى الطيارة تنجرف، والحمد لله قدروا ينجوا رغم إن الطيارة خربت. نزلوا بالصحراء والجنرال هوهن لما ما لقاهم رجع وقال إن العاصفة ابتلعت الأم. وبون النام تاوك صار فرحان وأمر يستغل كل موارد الكوكب الرملي. وهم يمشوا في الصحراء اكتشف وحش رملهم وراح عليهم. اضطروا يركضوا بسرعة ويلحقوا حجر كبير. الوحش ظهر كامل وبص لبون لفترة بعدين مشى. وقتها طلعوا جماعة فريمن كانوا ناويين يقتلوا الأم وبون عشان ياخدوا ميتهم، بس لحسن الحظ بون عرف قائدهم ستة اللي زار قاعدتهم قبل كذا. لما شاف بون أمر الكل يوقفوا لأنه بون هو المختار اللي راح يقود الفريمن لمستقبل مشرق. وفي هاللحظة طلعت بنت. يا جماعة الحلوين، قامت البنت وقالت ما تصدق إن بول هو الإله الأعلى. هي نفس البنت اللي طلعت في حلم البطل. ولما كانوا يستعدوا يرجعوا للقاعدة فجأة واحد رجال تاني وقف يعارض، ولما شافوا وجهه البطل اتصدم لأنه هو اللي ساعد أمه تتخطى العاصفة الرملية. في اللحظة دي الراجل طلب من البطل يدخل معاه معركة، لو كسب حياخدوا معاه. بس حسب قانون الفريمن لازم في المعركة يموت واحد، والبنت دي عطت بول سكين كسلاح. ما كانت تتمنى يفوز بس كانت عايزاه يموت بشرف. المعركة لازم تنتهي بموت واحد، والبنت خرجت سكين لبول كسلاح. ما كانت عايزاه يفوز بس عايزاه يموت بشرف. وبعدين البطل دخل المعركة
بس من البداية بول كان مسيطر، كان دايما يلمس سكينه على رقبة خصمه، بس ما كان عنده الشجاعة يقتل، وهذا خلى الخصم يكره الموضوع، كأن بول بيلعب معاه. الناس كمان فكرروا بالقانون، المعركة بتنتهي لما واحد يموت. هنا بول اضطر يقتل الخصم وخلص المعركة، أول مرة يعمل كده، وما كان مبسوط بعد الفوز. أمه وبول تقبلوا تمام ورجعوا مع الناس للقاعدة، بس لما رجعوا ناس الفريمان استمروا يشتموا فيهم ويقولوا إنهم غزاة شريرين. رغم كده قليل منهم شاف بول كإله أعلى حيحررهم في الداخل. الزعيم ستاتا بيترجى الشيوخ يخلوا أمه وبول يبقوا معاهم، لكن الشيوخ ما صدقوا قوة بول وقالوا إنه مجرد ولد صغير ما يقدر يقود الفريمان للحرية. عشان كده قرروا يرموا أمه وبول في الصحراء. ستاتا خاطر بحياته وقال لو بول مش الإله الأعلى هو مستعد يموت الشيوخ. أعطوه فرصة، راح نادى على جيسيكا وطلب منها تمشي معاه، واداها لمكان فيه بركة ماء، وقال لها ده ماء مقدس للفريمن، كل عضو يعصر مويه ويحطها هنا حتى لو عطشانين، ما يشربوش منها لما الإله الأعلى يجي ويحررهم. المية دي هتستعمل لتحويل الكوكب للرمال إلى جنة. بعد ما سمعت جيسيكا ما فهمتش قصد ستاتا هنا، قال لها بصراحة أم الإله الأعلى كبيرة في السن وعايزين تنقل الحكم لجيسيكا، لو رفضت بول هيكون عادي وهم هيموتوا ويعصر مياههم في البركة. جيسيكا خافت جدا، بس لو ما عملتش كده هيموتوا أكيد بعدين، ودوها قدام أم الإله الأعلى وخلوها تشرب ماء الحياة المستخرج من جسد السهو. المياه دي بتحرر الروح، ولو مش مناسبة جيسيكا هتموت. جيسيكا كانت خايفة تشرب، بس أم الإله الأعلى أجبرتها باستخدام تعويذة. أول ما شربت جسمها بدأ يتشنج وتعرقت كتير، لكن الحمد لله بالرغم من الصعوبات قدرت تعدي الاختبار. عيونها بقت زرقاء زي الفريمن، يعني جيسيكا بقت أم الإله الأعلى. لما صحت قالت لبول إنه باقي خطوة واحدة ليكون الإله الأعلى شرب ماء الحياة. بول حيقدر يشوف المستقبل ويشوف جمال رهيب بعد ما ينضم للجيش الفريمن ويشارك في مهمة مفاجئة ضد سفينة استخراج العطر التابعة لعائلة هاركونن. كانوا مختبئين تحت الرمل، ولما السفينة قربت فجأة انهجموا. الهجوم كان مفاجئ جدا، والعدو ما عرف يرد النتيجة. الجيش الفريمان قضى عليهم كلهم. بول وشاني كانوا مسؤولين عن طيارة الحماية واشتغلوا مع بعض كأنهم برو. لما سفينة العدو قربت هجموا فجأة، العدو ما قدر يرد والجيش الفريمان قضى عليهم كلهم. بول وشاني كانوا مسؤولين عن طيارة الحماية واشتغلوا مع بعض كأنهم برو. شاني كانت شايلة المدفع بتصوب وبول وراها يحميها، وهكذا بسهولة قدروا يهزموا الطيارة الحربية. الطيارة ما بقاش ليها حراسة، والجيش الفريمن جاب أسلحة ليزر جديدة وهجم عليهم. الأسلحة كانت ليزر وسهلت عليهم تدمير آلة الاستخراج بالكامل. بعد النصر ده الناس بدأت تبص لبول بنظرة مختلفة، ما كانوا متوقعين إنه مقاتل برو كده. من ساعتها بول وشاني بقوا ثنائي ما يتفارقش في كل مكان، بيروحوا سوا مع إنهم ما بيقولوش، بس الاتنين حاسين بحب بعض. والفضل للجيش الفريمان إن هاركونن ما قدرش يستخرجوا العطر. ده زعل الكونت جدا وهدد حفيده لو ما وقفش بول حيخليه يعيش مع الديدان الأرضية. أما بول بعد فترة اختبار، النهاردة هيكون يوم الحسم، هل هيكون جزء من الفريمان ولا لا. عليه إنه يجتاز الاختبار الأخير وهو ركوب ساوجونوت وهو بيتزحلق على الرمل. ستاتا أعطاه جهاز ينادي ديدان الرمال وتمنى له حظ سعيد. بول مشى ببطء للأمام، غرز الجهاز في الرمال وطلع على التل ينتظر الساعوجونوت. في أقل من 5 دقائق ظهر ستاتا حتى شتم من كبره، لكن بول كان هادي جدا مستني الوحش يقرب. وقف، مسك خطافين، ركض ناحية الوحش، وقف على راسه وربط الخطافين في جسم الساعوجونوت، لكن حركته كانت سريعة جدا والرمل طلع سحب غبار. بول تعب علشان ما يوقعش. لما ثبت توازنه قام واقف على ظهر الوحش وهو بيتزحلق على الرمل. الكل انفجر فرحان، الكل قال ده هو الإله الأعلى اللي كانوا مستنيه. الخبر وصل لأم بول، قدر يروض أكبر وحش في التاريخ. جيسيكا على طول بعثت الخبر لكل الفريمان في كوكب الرمل، وفي اليوم التالي هي نزلت الجنوب تبلغ الناس هناك بالخبر. جيسيكا كانت عايزة بول يروح معاها، بس بول رفض، قرر يظل يحمي الناس ويوقف هجوم هاركونن. يا جماعة الحلوين، جيسيكا ما قدرت تقنع ابنها فاضطرت تروح لوحدها. رافقها ناس الفريمن وركبت على ظهر سايغونوت، وبعدها عبروا عاصفة رملية كبيرة ونزلوا للجنوب. وفي نفس الوقت بول مشغول جدا مع فريقه. جيش الفريمن هاجم مخزن العطر عند الهاركونن وخسروا حوالي 80% من العطر اللي استخرجوه. هذا خلى حفيد النبيل يغلي من الغضب، عارف انه اذا ما قضى على الفريمن النبيل رح يعاقبه. فامر جيشه يدور في كل مكان ورمى القنابل من الطيارات على كل زاوية في الصحراء، بس ما قدر يشوف اي اثر للفريمن. ما كان عنده حل ثاني، فاضطر ينزل بالطائرة، بس تحت الغبار الكثيف ما شاف اي شيء. هنا
محاربو الفريمن طلعوا من الاختباء وبدأوا يهاجموا جنود الهاركونن واحد واحد، خلوهم تايهين. لما شاف حفيد النبيل الوضع طلع عن السيطرة، أمر الجيش ينسحب وهو نفسه جرى على الطيارة وما رجع يطلع وراه. يعني خسر تماما في المعركة ضد الفريمان. والموضوع وصل بسرعة للإمبراطور اللي سمع عن ظهور إله جديد. عشان كده قرر الإمبراطور يقتل الإله الجديد عشان يضعف معنويات الفريمن، وبكذا استخراج العطر يصير أسهل. بس الفكرة دي توقفت بسبب الأميرة. قالت لهم يظلوا هادئين وينتظروا الفريمن والهاركونن يتقاتلوا، لما الاثنين يضعفوا هم يطلعوا ويكسبوا على حسابهم. بعد ما خرجتوا من القصر، الأميرة راحت تسأل الله الأعلى إذا الإله الجديد هو بول الأم. منعها. تقول الكلام ده كمان منعتها تكشف عن دعم الإمبراطور للهاركونن للقضاء التام. لو عرفت العائلات التانية حيقوموا ضد الإمبراطور. لو حصل كده العرش حيتهز. أما عن بول، الأم لديها خطة. مش بس بول هو المرشح للإله الجديد، كمان حفيد النبيل اسمه جودوروفسكي شرير ومتمرد جدا. إذا سيطروا عليه حيملكوا الدنيا كلها. اليوم في الجنوب هو عيد ميلاد جودوروفسكي. هدية النبيل له هي إنه ياخذ مكان أخوه، بس عشان يتولى السلطة رسمي لازم يتحدى محاربي الأتشيت في معركة. بس جودوروفسكي ما كان خايف، ماسك سيفين. دخل الحلبة بثقة بجد رهيب، خصم قوي لبول في 3 حركات بس. قدر يهزم 2. المعركة صارت فردية. واحد من المحاربين الأخيرين ما كان عادي. في البداية كان متفوق على جودوروفسكي، بس بعدين قلب الموازين وطعن المحارب بضربة سكين. النبيل فرح جدا بحفيده الشرير، لأنه بالنسبة له جودوروفسكي هو مستقبل للهاركونن. ومن هنا جودوروفسكي راح ياخذ مكان أخوه ويحارب الفريمن. في الصحراء مجموعة كانت بتسرق العطر، فجأة هاجمهم بول والفريمن من تحت الرمل. الهجوم كان عنيف وسريع. الخصم انهزم لما بول دقق. اكتشف إنه الخصم هو الجنرال القديم. بطريقة ما الجنرال نجا بعد ما عرف. الاثنين احتضنوا بعض. الجنرال رجع للقاعدة بعد المعركة. هو وبعض الناس نجاوا. ما كان عنده مكان يروح له، فظل يسرق العطر يوميا عسى يوم يقدر يهاجم الهاركونن. ما كان يعرف إن الأم وابنها لسه عايشين. والأغرب إن بول هو الإله الأعلى اللي يحترمه الفريمن الجنرال. سأل ليه بول ما انتقم لعائلته بقوة. الفريمن ممكن يرد الضربة. بول كان متألم من الهزيمة، لكنه قال إنه ما يبي ينتقم الآن عشان ما يقتل ناس كتير بالغلط. لازم يلاقي طريقة بأقل خسائر. الجنرال كشف لبول سر أبوه كان مخبي مخزن أسلحة، بزر واحد يقدر يمسح الهاركونن. ما تردد وداه بول للمخزن مع زعيم ستا. والبنت دخلوا الكهف وانصدموا من آلاف الرؤوس النووية المخزنة. وهذا السبب اللي يخلي الإمبراطور خايف من عائلة أتراديس في الجنوب. جيسيكا كانت ناجحة في نشر أخبار الإله الجديد، والفريمن هناك متحمسين جدا. جيسيكا دخلت معبد هوزنوت وأمر الحراس يصيدون دودة رمل، حبسوها في بحيرة لاستخلاص ماء الحياة. نيتها تخلي بول يشربه عشان يصحى عنده قوة التنبؤ بالمستقبل، مع إنه ممكن يموت. فجأة بعد خروجهم من الكهف سمعوا انفجار كبير وشافوا القاعدة تتهاجم من الهاركونن، والدمار كبير. البحيرة المقدسة غرقت، والشرير ربان هو اللي وراء الفعل الشنيع. كان ناوي يمسحهم كليا، معتقد إن الإله الجديد مات فجأة. لكن بول مع الناجين من الفريمن هربوا، ما عندهم خيار غير يروحوا للجنوب. لما ربان وصل ما لقى حد، وفي نفس الوقت بول وصل معبد ساي هوزنوت بالجنوب. الحارس جاب له ماء الحياة وقالوا يشرب. بول عرف إنه ممكن يموت، لكنه شرب كله. بعدها فتح عقله بالكامل وعرف كل ماضي ومستقبل قبيلته، ولاحقا لقى طريق يودي الفريمن للحرية. لكن جسده كان ضعيف جدا، ممكن يموت في أي لحظة، وخلتها تقلق كتير. لكن جيسيكا ظهرت وقالت بول حيفيق قريبا. وبعد شوية بول فتح عينه وتعافى تماما. الكل ركعوا قدامه عرفانا إنه الإله الأعلى رجع. وبعدها بول حكى لأمه إنه لازم يتألم عشان ينتصر، وكمان عرف إنه جيسيكا هي بنت النبيل، والنبيل هو جده، يعني هو يحمل دم أتراديس وهاركونن معا. في اللحظة دي جيسيكا قالت يا جماعة الحلوين، ما كانت تعرف أي شيء لحد ما شربت ماء الحياة وصارت أم لتشون. بعد فترة قصيرة صار اجتماع وحضر بول ناس الفريمن، بدأوا يشكوا في هوية السيد الأعلى عنده. واحد منهم طلب معركة لاختبار قوة البطل، بس بول أعلن بصوت عالي إنه بول أتراديس السيد الأعلى للفريمن، وقال إنه راح يحرر كوكب الرمال كله. في القاعة دي ما في أحد قادر يقتله. الكلام ده خلى الكل يغضب وطلعوا أسلحتهم وقفوا. بس بول تقدم قدام الزعيم وحكى كل أسراره اللي محدش يعرفها عنه، والكل تفاجئ. والله خرافي. الكل على طول ركع وعبدوه. بول أكد إنه راح يودي الناس للجنة وكسب دعمهم كامل. بعدها وجه تحدي للإمبراطور عشان يسلم له العرش. الإمبراطور زعل جامد، وجه جيشه عشان يقاتل الأميرة.
راحت تسأل أم تشون وقالت لها: مهما فاز نيني ولا آتشايديت، الإمبراطور راح يخسر العرش، وطريقة واحدة هي إن الأميرة تتولى الحكم. من ناحية ثانية، الإمبراطور جاب كل جيشه لهاركن، لكن النبيل ما كان يعرف. فكر إنه الإمبراطور جاي عشان يهجم على هاركن، فرسل رسالة لعائلات كبيرة إن الكوكب تحت هجوم وعايزين مساعدة. التون لا يزال يراقب، وكل شيء ماشي حسب الخطة. هو كمان وزع مهام على كل زعيم وطلب إنه الإمبراطور يظل حي. على الجانب الآخر، النبيل وحفيده تم استجوابهم من الإمبراطور. لما سأل عن اسم السيد الأعلى ما حد عرف وسأل. إذا توفى الدوغ أتشايديت، النبيل أكد إنه مات، لكن ليش يقدر يرسل رسالة تحدي؟ الإمبراطور عقاب النبيل بضربة سيف في الصحراء. عاصفة رملية جاية، فرصة ذهبية للهجوم. بول ظهر قدام الجيش وأمر ببدء المعركة. قنابل نووية انطلقت وخلت قاعدة هاركن تهتز. جيش الإمبراطور ما قدر يرد، وكثير منهم اتدفنوا تحت الأنقاض، لكن ده بس البداية. قبل ما يقدروا يرتبوا نفسهم، ديدان رملية عملاقة ظهرت يقودها زعماء الفريمن، واندفعت على قاعدة هاركن. كل شيء في طريقها اتدمر. تحت الرمل برضو ظهر آلاف مقاتلين فريمان، هجموا على جيش الإمبراطور وخلوه محاصر ومحمي بس من جنوده. باب القاعدة انفتح، وشفتوا مين؟ بول مشى على النبيل المحتضر، سلم عليه وبعدها خلص عليه بطعنة. برا، جيش الإمبراطور وهاركن انهزموا تماما، حتى أحفاد النبيل ماتوا فوق السماء. طيارات حربية لعائلات ثانية ظهرت. بول أصدر أمر باعتقال الإمبراطور وأرسل رسالة للعائلات الكبيرة: لو تحركتوا راح أدمر كل مناجم التوابل. الإمبراطور استهتر وقال إنه ظن إنه العائلات جايين ينقذوه، بس المفاجأة إنهم جايين يطيحوا بحكمه. بول قال لأبوه إنه راح يحبها لآخر نفس وراح يتزوج بنت الإمبراطور ليحكموا العالم مع بعض، لكن الإمبراطور رفض العرض وقال: أنا رحيم زيادة والسلطة ما فيها مكان للضعف. بول ما قدر يصبر وطلب معركة مع دوتو، وقال الإمبراطور يقدر يجيب حد مكانه إذا خايف. هنا ظهر جاثو وبدأت المواجهة بين أقوى اثنين. الفائز راح يكون الإمبراطور الجديد. الكل حط كل قوته في القتال. دوتو كان قاسي وبيدفع بول للضعف، وبول كان رحيم زيادة، ضرباته ما كانت قاسية كفاية. فجأة دوتو طعن بول والكل ظن بول خسر، بس لما دوتو حاول يقتل بول سكين بول طعن. دوتو قال: ضرباتك رهيبة يا آتشايديت، وسقط على الأرض. بول انتصر بجد رهيب. الأميرة وافقت تتزوج بول وترجع الحكم لعائلة تاتشيت، لكن الأخبار وصلت للعائلات الكبيرة وقالوا لا لبول كإمبراطور. بول أمر الجيش: خلونا نوديهم للجنة. وكان هذا تحدي رسمي للعائلات. هل بول راح يفوز في المعركة الأخيرة؟ يلا نشوف الجزء الجاي. هكذا خلص الفيلم، مع السلامة، وشوفكم في الفيلم الجاي. شوفكم في الفيلم الجاي، مع السلامة.